السمبوسة الصحية، معجنات مش بستغنى عنها طول شهر رمضان، من 3 مكونات وبس، من غير ولا عجن ولا تخمير، من غير بيض ولا منتجات ألبان، وصفة اقتصادية وجميلة جدا. وتخيل ان انت تقدر تاكل منها مش قطعة ولا 2، لا عادي جدا تاكل 3 قطع وانت عامل دايت، من غير ولا زيادة جرام واحد في الوزن. عارفين ليه؟ لان سعراتها الحرارية منخفضة جدا. انصحكم تعملوا منها كمية وتشيلوها انتوا كمان في الفريزر، هتحتاجوها قوي في رمضان. وكل سنة وانتوا طيبين، وما تنسوش اللايك والشير والكومنت الحلو والاشتراك في القناة لو لسه مش مشتركين. ويلا بينا على طريقة التحضير على طول. المقادير اللي انا محتاجاها: اول حاجه معايا كوبايه ونص من دقيق القمح الكامل، وطبعا انا بستخدم دقيق سنبله الفرات غني عن التعريف، يعني ده احلى نوع. النوع اللي بعده على طول هو بتاع شركه دوبيلا، الاتنين احلى من بعض. محتاجه كوبايه ونص. عايزه تعملي ميكس الكوبايه ونص دول، دقيق شوفان مع دقيق شعير مع دقيق قمح كامل، بس لازم تحطي معاهم قمح كامل علشان تطلع العجينه معاكي حلوه. ينفع مفيش مشكله. طبعا انا عملت معاكم قبل كده السمبوسه بالشوفان وبس، غير ولا عجن ولا تخمير، بعجينه سهله كده وسريعه بتجهز في دقايق بالظبط، خطيره وسعراتها مش عاليه. وعملنا مع بعض كمان السمبوسه باقرب شكل للاصليه، انا عملتها معاكم بطريقه صحيه بمكون واحد وبس، وسعرات القطعه كانت منخفضه جدا. طبعا هسيب لكم الوصفتين تحت في صندوق الوصف. ومعايا خليط الخميره اللي هو معلقه صغيره من الخميره الفوريه، وضايفه عليها نص معلقه صغيره من السكر او العسل، ومدوباهم في شويه ميه دافين. ولازم تعملي الاختبار ده كده قبل الشغل في العجينه علشان تتاكدي ان هي فعاله. ومعلقه كبيره من زيت الزيتون او اي ماده دهنيه صحيه اختياري بقى. انا هضيف كمان رشه من البيكنج باودر، بيعمل معانا في العجين كده او المعجنات يعني زي المحسن. مش عايزاه شيليه من الوصفه مفيش مشكله. والعجن هيكون بالميه. في طبق كده هنزل بكوبايه ونص من الدقيق، هضيف عليهم خليط الخميره، رشه ملح، هضيف كمان معلقه صغيره ممسوحه من البيكنج باودر، وزي ما اتفقنا دي خطوه اختياريه. واخيرا العجن هيكون بالميه الدافيه. تدريجي كده ننزل بالميه مع التقليب لغايه لما تشكل عجينه طريه وفيها سنه بسيطه كده من التلزيق. معجنات النهارده دي هتطلع طريه وجميله. معجنات الشوفان اللي كنت عاملاها معاكم تحسوها كده من بره يعني كريسبي شويه او مقرمشه نوعا ما، ومن جوه طريه. انما وصفه النهارده دي هتبقى طريه وجميله. طبعا انا بنصحكم ان انتوا تضاعفوا مقادير الوصفه دي من البدايه كده، تعملوا ضعفها وتشيلوها في الفريزر على التسخين والاكل على طول، خصوصا قبل شهر رمضان. كل سنه وانتم طيبين. خلاص كده هي شكلت معايا عجينه طريه وفيها سنه من التلزيق، واحتجت كل كوبايه الميه اللي حوالي معلقتين كبار على فكره. هنزل دلوقتي عليهم بمعلقه زيت الزيتون علشان اجمع بيها العجين. ولا اسهل من كده يا جماعه، مفيش عجن مفيش مجهود، وهتاخدي برضو نتيجه خطيره في النهايه. هغطيها بقى واسيبها تخمر في مكان دافي لغايه لما يتضاعف حجمها، وارجع لكم نشتغل فيها مع بعض. ده معايا بيكون شكل العجينه بعد خلاص ما خمرت. شايفين مليانه بالهواء ازاي ما شاء الله. رشه من الدقيق، هاخد قطعه كده من العجينه ابدا افردها، وهستخدم دي بتتباع عند اي حد بتاع مستلزمات حلويات. هي بتعمل الشكل، وكمان الحواف بتاعته بتبقى بشكل حلو قوي زي ما انتم شايفين كده. هحط العجينه بتاعتي وهحط حشوه لحمه مفرومه، طبعا دي مستويه، رشه جبنه بسيطه جدا، وبعدين اقفل. كل الزيادات دي بتتقطع. بصوا احنا ممكن نشيلها كده. شايفين الجمال؟ خطيره. ترصيها بقى على طول في صينيه مدهونه مسحه زيت. نعمل واحده كمان اهو. هاخد قطعه من العجينه، شويه دقيق كده افرد عليهم، واخد الشكل ده احط فيه العجينه كده، وتوزعي الحشوه بتاعتك. المره دي واحده بحشوه البسطرمه اهو، حطها كده، حط بسطرمه كده وجبنه. وده كده بيكون شكلهم. ودي الكميه اللي طلعت معايا ما شاء الله، كميه تحفه من كوبايه ونص دقيق بس. دلوقتي انا هسيبهم في مكان دافي لغايه لما يرتاحوا لمده ربع ساعه مثلا. وده بسم الله ما شاء الله بيكون شكلهم بعد 10 دقايق بس. دفيت الفرن وسبتهم فيه لمده 10 دقايق، ده بيكون شكلهم. بيتضاعف حجمهم بسرعه بالشكل ده. دلوقتي هدهن وشهم ببيضه، خففها بخل وحليب، وطبعا رشه فانيليا صغيره كده. اللي مش عايز يدهن خالص دهان الوش ده بلاش منه، خليها زي ما هي كده. انا عايزه وشها يبقى لونه ذهبي عشان كده بدهن الدهنه دي. وتحطي بقى من فوق الوش كده اي حاجه للتزيين.
خلاص كده هما جاهزين يدخلوا الفرن السخن على درجة حرارة 180 في الرف الأخير خالص اللي قريب من النار. ما بتاخدش عموما المعجنات أي وقت وبتستوي، إلا لو كان الفرن بتاعك عالي قوي فما تحطيهاش في الرف اللي قريب من النار علشان تستوي كويس وما تطلعش معاكي معجنة من جوه. وده كده معايا بيكون شكلهم بعد خلاص ما استووا وطلعوا من الفرن. شايفين شكلهم عالمي بجد، الريحة خطيرة، شايفين طرية قد ايه؟ بسم الله ما شاء الله، خطيرة. تعالوا نفتحها. يعني اظن مفيش كلام يوصف المشهد العالمي ده، مفرغة من جوه ومستوية حلو جدا. تعالوا نشوف واحدة من اللي فيها اللحمة. بصوا الطراوة. بالنسبة للسعرات الحرارية هو طلع معايا تقريبا 12 قطعة، الواحدة فيها حوالي 95 سعر حراري. برضو السعرات هتختلف من نوع حشو للتاني ومن كمية كمان الحشو. انا بقول لكم سعرات تقريبية. طبعا 95 سعرات حلوة قوي، يعني تقدري تاكلي قطعتين او 3 في الوجبة، بيشبعوا جدا جدا، خصوصا لما تكون الحشوة عبارة عن كمان بروتين. جربوها وقولوا لي رأيكم. وخلوني دلوقتي افكركم بشويه وصفات كده هتبقى منقذه ليكوا قوي قوي في دخله رمضان. كل سنه وانتم طيبين. اول وصفه معايا وهي بيتزا الطاسه اللي من 3 مكونات وبس، خاليه جلوتين، وقلت لكم على بدائل لنوع الدقيق اللي انا استخدمته. طعمها خطير وسعراتها قليله قوي، ينفع تاكليها لوحدك في وجبه فطار او وجبه سحور. تاني وصفة معايا وهي معجنات لعشاق برضو المعجنات الصحية، تحشي فيها الحشوة اللي تحبيها. استخدمت فيها دقيق الشعير مع دقيق القمح الكامل، يعني دي قنبلة شبع. متخيلين كمية الألياف اللي فيها رهيبة، وبتطلع طرية وجميلة جدا. وبرضو ممكن تعملي منها كمية وتحتفظي بيها في الفريزر، تطلعيها على التسخين والأكل على طول. الوصفة اللي معايا بعد كده وهي الزلابية. هو في بقى من حلويات رمضان حاجة أحلى من الزلابية الصحية؟ أنا عملتها معاكم بمكونين 2 وبس، من غير عجن، من غير تخمير، من غير دقيق، من غير جلوتين، من غير كل حاجة. تطلع حلوة قوي ومقرمشة من بره وطرية من جوه. عملتها مرة سادة ومرة تانية بحشوة الجبنة الكريمي. خطيرة في كل الأحوال، لازم بجد تجربوها. والوصفة اللي معايا بعد كده وهي أقل سعرات عيش صحي في العالم. الوصفة دي لا غنى عنها في كل وقت الحقيقة، مش بس في رمضان. سعراتها قليلة قوي لدرجة ان انتي مش هتاكلي رغيف ولا 2، لا هتاكلي 3 رغيفة في الوجبة الواحدة. كمان ده بمكون واحد وبس، من غير بيض بقى ولا عجن ولا خميرة. كل الوصفات دي هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف، ولو مش بتعرفي توصلي لصندوق الوصف قولي لي بس في التعليقات عايزة انهي وصفة فيهم، وهبعتها لك لغاية عندك في اللينك، تدخلي وتتفرجي على الوصفة على طول. واشوفكم مع فيديو جديد، مع ألف سلامة.